الحمد لله مدبر الأمور وخالق الظلم والنور وجاعل الظل والحرور وباعث من في القبور. أحمده خاضعا لجلاله وأشكره مستزيدا من نواله. وبعد، قال الله تعالى: ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. أشكر الله الذي وفقني لإلقاء كلمة موجزة أمام حضراتكم السامية حول موضوع التحديات التي تواجهها الأمة المسلمة وحلها. أيها السادة والأعزاء، لا ريب في أن عصرنا الحاضر يختلف اختلافا جذريا عما سبقه من أزمنة تاريخية، ولعله لا مجال للمقارنة نظرا لما طرأ على عالمنا المعاصر من تطورات وما ظهر فيه من متغيرات متسارعة، وبان من مخترعات لم تكن تخطر على بال أحد من كتاب روايات الخيال العلمي. فالواقع المعاصر فاق كل التوقعات. إنه عصر الثورة العلمية والتكنولوجية، إنه ثورة المعلومات والاتصالات والاستنساخ، وكل يوم يشهد عالمنا مزيدا من الاكتشافات والمخترعات والمفاجآت، ويخلق ما لا تعلمون. والسؤال هو: أين عالمنا الإسلامي من ذلك كله؟ ألا يعد جزءا من هذا العالم الذي نعيش فيه؟ ألا يتأثر بكل ما يحدث في هذا العالم من متغيرات؟ إنما جد في العالم من تطورات على جميع المستويات السياسية والاقتصادية والاجتماعية والعلمية، يحمل معه تحديات كثيرة لعالمنا الإسلامي. فهل استعد المسلمون لمواجهتها وبذل الجهد للتغلب عليها؟ وقبل الدخول في تفاصيل هذا الموضوع، نمق هنا أن نؤكد أن التحديات التي تحيط بعالمنا الإسلامي ليست كلها تحديات تواجه الإسلام بوصفه الدين الخاتم الذي تستطيع شريعته أن تواجه كل الظروف والمتغيرات في كل زمان ومكان، لما تمتاز به من المرونة والاعتدال. فالتحديات القائمة واللاحقة هي في حقيقة الأمر تحديات للمسلمين وليست تحديات للإسلام بذاته. أشبال هذا المنهل اليانع، إن من التحديات التي تواجه المسلمين اليوم قضية وجود اليهود واحتلالهم لأراضي المسلمين وتوسعهم يوما بعد يوم. كم عدد المسلمين؟ 1,000 مليون مسلم كما تقول الإحصائيات. كما قال القائل: لو أن كل مسلم نفخ على اليهود نفخة لطاروا. 1,000 مليون مسلم، لو كل واحد نفخ جهة إسرائيل يمكن أن تطير إسرائيل من هذه العواصف. أيها الإخوة الأفاضل، من التحديات المتوجهة لعالمنا الإسلامي قضية المنكرات. المجتمع لا شك مليء بمنكرات كثيرة ظاهرة ومستترة على كافة المستويات: منكرات إعلامية، منكرات اقتصادية، منكرات اجتماعية، إلى غير ذلك من ألوان المنكرات. فيا معشر الشباب، إذا تأملنا في هذه التحديات وجدنا أنها ليست كلها تحديات جديدة تماما، فقد بدأ بعضها في الظهور في النصف الأخير من القرن العشرين، وبصفة خاصة في العقد الأخير منه. فقد حدثت في هذا العصر تطورات بالغة الأهمية، وعلى رأسها انهيار الاتحاد السوفيتي السابق، وظهور القطب الواحد في العالم، وانتشار الخوف غير المبرر من الإسلام في الغرب بوصفه العدو البديل أو الخطر القادم الذي يهدد الحضارة العالمية والترويج لنظريتي صدام الحضارات ونهاية التاريخ وغيرها مما قد يزعزع المعتقد الديني في عالم القرن 21. أيها الإخوة الأفاضل، صحيح أن أسلافنا قد تركوا لنا رصيدا حضاريا ضخما
لازلنا نعتز به ونفتخر، ولكننا وقفنا عند هذا الحد ولم نبذل أي جهد حقيقي يضيف جديدا إلى ما ورثناه من آبائنا وأجدادنا. فلا يليق بنا أن نتذكر مفاخر آبائنا إلا أن نفعل فعلهم، فإن خصوم الإسلام تحاول نسبة التخلف إلى الإسلام، ويزعمون أنه هو الذي يشد أتباعه إلى الورى ولا يتيح لهم حرية الحركة للانطلاق نحو آفاق التقدم. وهذا اتهام لا يستند إلى أي أساس، لا من العلم ولا من الواقع التاريخي. أيها الإخوة الأفاضل، لابد أن يدرك المسلمون أمام هذه التحديات أنهم إذا أرادوا لأنفسهم الحياة فإنهم ليس أمامهم في القرن 21 خيار غير خيار العلم والتقدم والحضارة. وأقول أخيرا، إننا نحن المسلمون أشد حاجة إلى وقفة صادقة مع النفس نراجع فيها مواقفنا ونتأمل أحوالنا بكل الصراحة والموضوعية، ونتجنب عن التحديات المتوجهة إلينا. وأنهي كلمتي هذه بالأشعار التالية: لك الحمد يا الله في كل حالة، وأنت عليم بالكروب وحاجة. صلاة وتسليم على خير خلقك محمد الداعي إلى خير ملة. وندعوك يا رحمن يا خير ناصري لدفع بليات وجلب لبغيتي. والسلام. المتسابق 22